السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم بقناتي قناة بسمة. إذا كعجبكم فيديوهاتي لا تنسوش الاشتراك في القناة بالضغط على المربع الأحمر تحت الفيديو، كذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. شكرا دائما على تشجيعاتكم. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفة جديدة، وصفة بالنسبة للناس اللي كيعانيوا من الكحة او من السعال الحاد. بما انه احنا في فصل الشتاء فكان كان مرضو كتجينا الكحة، كنعانيو من هذا المشكل هذا. واليوم ان شاء الله جبت لكم هذه الوصفه اللي جد سهله، وصفه طبيعيه وفي المنزل وكنستعملوها منذ الصغر، ووصفه جميله جدا بالنسبه لهذا المشكل ديال الكحه. كنستعملوها ملي كنا صغار وحنا كبرنا عليها هاد الوصفه هذه. والوصفه جد سهله، المكونات ديالها بسيطه جدا لكن مفعولها قوي جدا. كل هاد المقادير ديالها موجوده فقط في المطبخ وسهله جدا. غادي نبداو على بركه الله الوصفه. بالنسبه لهنايا كيف ما كتشوفوا المكون الاول هو هذا اللي هو الثوم. كتشوفوا هنايا عندي الثوم الاحمر، لازم يكون ثوم الاحمر ماشي الثوم الابيض، خصو يكون ثوم الاحمر بهذه الطريقه هذه. هنايا عندي ضرس واحد مفروم، ضرس واحد فقط مفروم بهذه الطريقه. غادي نزيد عليه واحد المعلقه ديال الكمون، غادي نزيدو عليه معلقه ديال الكمون البلدي، غادي نشريوه من عند العطار. الكمون البلدي اللي غادي نقيوه ونطحنوه على يدينا باش نقدروا نكونوا متيقنين منه. فكناخذوا معلقه ديال الكمون بهذه الطريقه، وغادي نزيدو عليه كذلك معلقه ديال زيت الزيتون. الوصفات جد بسيطة جدا لكن هذه الوصفة مفعولها رائع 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 جدا. علقة ديال زيت الزيتون، كيف ما قلت لكم لازم يكون الكمون بلدي، طحنينو على يدينا، نقيوه ونطحنوه على يدينا لان هو اللي عنده مفعول في هذه الوصفة هذه. وكنخلطوا الوصفة كاملة بهذه الطريقة هذه وكنحصلوا على واحد العجين بحال هكا. كنحصلوا على واحد العجين بهذه الطريقه. هذه هي العجينه اللي كنحصلوا عليها، فيها الثوم، فيها زيت الزيتون، فيها الكمون البلدي. وكناخذوا معلقه كل ليله، كناخذوا معلقه كبيره. يعني هاد الكميه كامله كناكلوها في ليله واحده. يعني معلقه ديال الكمون البلدي ومعلقه ديال زيت الزيتون وفص ديال الثوم او لا ضرس ديال الثوم محكوك، الثوم الاحمر. هاد الثوم الاحمر ضروري محكوك. يعني كل ليله غادي نستعملوا هاد المكونات، غنشربوه كامل. هاد الكميه كلها غادي نشربوها ونعسوا. يعني اخر حاجه نديروها هي اننا قبل النوم نشربوا هاد الكميه هذه ونعسوا. وهاد الوصفه هذه يعني تقريبا 3 ايام او لا 3 ايام فقط راه غادي تشوفي النتيجه، وغادي تشوفي ان الكحه ديالك مشات ما بقاتش. ومهما كانت واخا تكون قويه قويه قويه، هاد الوصفه هذه رائعه جدا، غير جربوها وما غاديش تندموا عليها حيت الوصفه سهله. وبالنسبه للاطفال باش نستعملوها للاطفال نقدروا نزيدوا عليها سكر حبيبات باش اولا العسل. اذا كان العسل حر يكون احسن باش يقدروا يشربوها. اذا ما كانش عندك العسل الحر حطي عليه معلقه ديال سكر حبيبات او سكر سنيده باش غادي يجيهم حلو ويقدروا يشربوها. لان الاطفال ما يقدروش يشربوها هكا هكا، لان المذاق ديالها المذاق ديال الثوم شويه صعيب. فشكرا لكم على المتابعه، ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنسوش تحطوا لي لايك وما تنسوش الاشتراك في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، كذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وشكرا لكم دائما على تشجيعاتكم.
ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. وشكرا مرة اخرى.